اذا السلام عليكم شباب. كيما ان شاء الله عندنا هاد ال ventilateur هادي بغينا نركبو في ال plafond. كيتعرفوا ال cerclage ما فيهاش هاد la taille هادي في الدورة ديالو. la taille ديال ال cerclage ال maximum فيها 10 سنتيم. اذا شنو ندير في هاد الحالة هادي؟ تناخذوا العبار، يعني القطر ديال هاد ال ventilateur من هنا اللي فيها 14 سنتيم، يعني النصف ديالها هي 7 سنتيم. تناخذ واحد ليستونه بحال هكا، تندير واحد petite vis يكون ديال 5، يعني 5 fois 50 ولا ديال 4 fois 50. المهم اللي درت يكون طويل شوية ما بين vis و vis، اللي هو النص ديال هذا القطر هذا اللي هي 7 سنتيم. 7 7 هي 14. تندير 7 سنتيم ما بين ال vis وال vis. كنطلعوا لل plafond، البلاصة اللي عندنا فيها الغرض، تنحطوا واحد ال vis في البلاصة اللي غنخدموا بها، وهذا تندورو بحال الباكا، تندورو كامل تعطينا الدائرة اللي حنا بغينا. تنحكو مزيان القبص، تنغرقو هنا مزيان، تنحكو مزيان هاد القبص. من بعد اما تنثقبو هنا بال tournevis pince ونكملو بالمنشار، ولا تنديرو cerclage بحال هكا نثقبو بها ونكملو بالمنشار عاوتاني. donc حنا نكمل لكم الفيديو ونوريكم الطريقة. تنديرو واحد الخطوط بالمنشار، هذا المنشار ديال الحولي ديال العيد ديال العظام، وكاين منشار خاص بالقبص، وكاين منشار خاص ب la billetterie، وكاين منشار اللي هو lame عادي، يعني اللي عندك تقضي به الغرض. ملي تنديرو الخطوط بحال هادو، شنو تحتاج في هاد الحالة؟ لبسوا les gants ديالكم، دابا petit push، واحد الدفعة بحال هكا، دفعه بحال هكا، وتاخذوا المنشار تخشيو في هاد la partie فيها les morceaux تطيح بحال الفرماج بحال هكا، بحال ما عندك défaut ولا والو. مزيان. ال ventilateur ديالنا هي هذه، خاصها واحد شوية، واحد جوج ديال الملي ديال الحكام هي داخله. في الحالة ما كاين لا défaut لا والو فوقانيه. اذا من بعد ما حكينا ال plafond، حكينا كامل باش حيدنا les pare-chocs، donc ال ventilateur هي هذه تدفع automatiquement تدخل. اذا بقينا ان شاء الله ندوزو ان شاء الله ال câblage، نديرو ال branchement ديالها. اذا الشباب من بعد ما وصلنا ال ventilateur ديالنا راه فيها retour و neutre، هذه la commande ديالها بوحدها حيت عندنا لها ال câblage. voilà ها ال cache ديالها. التصميم النهائي ديالها هو هذا.